السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة إن شاء الله معنا فرشقة عروسة جديدة، فرشقة عروسة منوف. أتمنى إن هي تعجبكم. كنت عاملة لها طارة بسيطة كده على باب الشقة زي ما انتم شفتوها معايا. أتمنى لو أول مرة تشوفوا قناتي، أنا دعاء باشا بفرش شقق عرايس. أتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس للكل عشان يوصل لكم كل جديد في شغلي بأمر الله. زي ما انتم شايفين كده، ربنا يبارك للعروسين يا رب، ربنا يسعدهم ويهنيهم يا رب، اللهم امين. الصالة محطوط فيها كده السفرة كاملة والجزامة، ومحطوط برضو عاملة كوفي كورنر كده صغير ما شاء الله، كان جميل جدا. وزعت لها كده في الجزامة السليبر ومعاها الشنط بتاعته السواريه. حطيت لها كام سليبر كده سواريه مع الشنطة بتاعته، كان شكله حلو جدا. ده كده الكوفي كورنر بتاعها ما شاء الله، ربنا يبارك لعروستنا يا رب. حطيت لها المكنة بتاع القهوة، حطيت لها طقم المشروبات، هنا حطيت لها برضو مجات، حطيت لها طقم الشاي بالصينية بتاعته الخشب. هنا برضو حطيت لها طقم قهوة وطقم مجات شاي. ما شاء الله ربنا يبارك لعروستنا يا رب. وتحت برضو كذلك حطيت لها برضو مجات، وحطيت لها سكرية. حطيت لها الصينية اللي بيتحط عليها التسالي او المكسرات. هنا برضو حطيت لها سكريات، وحطيت لها السبرتاية. ما شاء الله الكوفي بتاعها، الكوفي كورنر بتاعها صغير بس خد معانا كمية مجات كتيرة جدا. ربنا يبارك لعروستنا يا رب. بقى مش عايزة اقول لكم، العروسة النهاردة حد قمر جدا ومحترم جدا جدا، ومامتها واختها وكل الناس اللي انا كنت موجودة معاهم في الشقة ناس ذوق محترمين جدا. ربنا يسعد عروستنا ويهنيها يا رب. ده كده طبق تسالي برضو كان شكله مميز وجميل جدا. حطيت لها كده طبق الفاكهة على الترابيزة. هنا على البوفيه على طول حطيت لها الثلاثه الشمعدان الجمال دول، هي برضو كانت جايباهم لونهم جولد، ماشي جدا مع اللون الجولد اللي موجود في السفرة. هنا ده شكل برضو البوفيه بتاعها ما شاء الله اللهم بارك. حطيت لها الطقم الاكروبال، حطيت لها تحت الطقم الاكوابايركس، حطيته لها كده بالشكل ده ما شاء الله. طقم الاكروبال برضو كانت الواناته هاديه ورقيقه جدا، والطقم البايركس برضو كان مميز وجميل جدا. ربنا يبارك لعروستنا يا رب. تعالوا نشوف الضلفة التانية من البوفيه حطيت لها فيه ايه. حطيت لها بقية الطقم الصيني كده في الرف الاولاني ما شاء الله. الطقم الصيني بتاعها برضو كانت رسمته هادية وبسيطة جدا. حطيت لها بقية الطقم الصيني بتاعها، وحطيت لها شنطة المعالق. حطيت لها برضو طقم المجات الشوربة، لان الرخامة بتاعة الحوض بتاعة المطبخ نفسها كانت مليانة. وحطيت لها برضو طقم صواني تقديم كان زيادة عندها في المطبخ. ما شاء الله مامتها والله يعني كانت جايبه لها كل حاجه قيمه وجميله جدا زي ما انتوا هتشوفوا معايا. كمان ده النيش بتاعها، كانت عامله في النيش بروفايل ليد، كان مدي شكل جمالي حلو جدا. انا بحاول برضو ان انا ابعد اوريكم رصة النيش كده كامله على بعضها من بعيد. ما شاء الله كان شكله شيك ومميز جدا. ربنا يبارك لعروستنا يا رب. في الرف الاولاني فوق حطيت لها 2 قارورة كده، ودمجت معاهم طقم كاسات RCR. وحطيت في النص برضو طقم كاسات تاني، يعني من النص حطيت طقم كاسات، وفي العرف من على الحرفين طقم كاسات تاني، والكارورتين الاتنين في الرف الاولاني برضو. هنا برضو حطيت في النص طقم كاسات RCR، وحطيت طقم خشاف، وحطيت طقم شربات، وحطيت برضو طقم كاسات كريستال في الاجناب. هنا برضو حطيت القارورة السيلفر ديت، وحطيت برضو طقمين كاسات، وحطيت برضو من الجناب طقم شوبات كده عصير. ما شاء الله كان شكله مميز برضو وجميل، كل حاجتها ما شاء الله ربنا يبارك لها يا رب. هنا حطيت الطقم الشاي والجاتو، حطيت طقم كده كاسات يعني يعتبر يتحط فيه مثلا فروت سلطات، يتحط فيه حاجات اللي هي والطقم الجيلي ده برضو كذلك، يعني حاجة نفس الاستخدام اللي هو الحاجات اللي انا حطاها في الرف. هنا بقى حطيت الطقم الشاي بتاع الصيني ما شاء الله اللهم بارك، كانت رسمته مميزة ورقيقة جدا. زي ما انتم شايفين كده ذوق العروسة في اختيار حاجتها هي ومامتها ما شاء الله ربنا يبارك لها يا رب. وعقبال اختها يا رب كده ان شاء الله. بجد والله اختها من الناس القمر جدا، اللي كان كل اخواتها والله ربنا يبارك لهم. ومامتها والله حد يعني ذوق جدا جدا، ربنا يبارك لها يا رب ويديها الصحة ويا رب كده تفرح باخواتها يا رب اللهم امين. ده كده الشكل النهائي للسفرة بتاعت عروستنا ما شاء الله ربنا يبارك لعروستنا. هنا دي بقى الستارة دي بتدخلنا على الطرقة جوه في الغرف.
هنا دي الطرقة بقى بتاعتها ما شاء الله. الطرقة متقسمة بقى فيها جوه غرف النوم، غرفة الليفينج، غرفة الأطفال، المطبخ، غرفة الأنتريه الخاصة بالضيوف، بس هي ليها باب من هنا وليها باب تاني من على السلم، لأن باب الشقة بتاعها ليها بابين على السلم. ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. دي التلاجة بتاعتها ال جي ما شاء الله اللي هي ببابين. وهنا الديب فريزر البيكو. للاسف هي ما جاتش عندها في مساحه المطبخ ما شاء الله، التلاجة كبيره ما كانتش هتيجي، فهي حطت الديب فريزر والتلاجة في الطرقه، وهي يعني سهل برضو تبقى قريبه جدا منها، المطبخ مش بعيده عليها. هنا ما شاء الله دي الغرفه بتاع الانتريه الخاصه بالضيوف لاستقبال الضيوف. ما شاء الله الواناتها كانت مميزه وجميله جدا زي ما انتم شايفين كده. ده الانتريه كانت جايبه 2 لامبير كده في الجناب ما شاء الله، برضو كان شكلهم مميز وحلو جدا. ده باب الشقه اللي انا قلت لكم عليه اللي كان على السلم. هنا دي المكتبه بتاع الشاشه. الباسكت بقى يعني قصة وحكاية تانية خالص. يعني الباسكت دوت عايز يتحط كشكل ديكوري كده، ده ما يترميش فيه كمامة ابدا ولا يترمى فيه اي حاجة. يعني الباسكت ما شاء الله كان عاجبني جدا. السجادة برضو بتاع الغرفة كانت مميزة وجميلة جدا ما شاء الله، ربنا يبارك لعروستنا يا رب. الوانات الانتريه ما شاء الله كانت حلوة جدا، كانت عاملة اللون اللي هو البيج الفاتح دوت، واللون اللي هو المشمشي دوت ما شاء الله. 2 كنبة و2 كرسي فوتيه. كانت عاملة طابلو كده آيات قرآنية على الحائط ما شاء الله، كان شكله مميز وجميل جدا. وزعت لها بقى الكوشن كده على الانتريه زي ما انتم شايفين. اللامبير برضو زي ما انا قلت لكم كان شكله مميز وحلو ومش تقليدي. والساعة برضو كانت بسيطة ورقيقة جدا ماشية مع ألوانات الغرفة. هنا بقى المكتبة بتاع الشاشة وزعت لها فيها بقى بعض الانتيكات اللي هي كانت جايباها. كانت عاملة أرفف صغننة كده متعلقة. والمكتبة ديت حلوة جدا. هي المكتبة دي شكلها بسيط ورقيق جدا على فكرة يا جماعة، وفي الاستخدام برضو بتبقى حلوة عن المكتبة اللي هي بتبقى بالجبسن بورد. بيكون دي شكلها أشيك يعني، وانا بحفزها برضو لأي عروسة. حطيت لها بقى على الترابيزة الطبق شيالة الكحك وبونبونيرة الكريستال والوراقة بتاع المناديل. ترابيزة الانتريه اصلا بتاعتها ما شاء الله كانت مميزة برضو ورقيقة جدا. تعالوا بقى نشوف مع بعض غرفة الليفينج بتاع عروستنا. هنا الغرفة برضو كانت رقيقة وجميلة جدا ما شاء الله. تحسوا برضو ان الستاير بتاعتها كانت بسيطة ورقيقة جدا، كانت عجباني كل حاجة بصراحة في الشقة. وذوق العروسة في اختيار حاجتها كان سيمبل وبسيط جدا. زي ما انتم شايفين ديت الركنة بتاعتها. وزعت لها برضو الكوشن عليها كده بالشكل ده. كانت عاملة برضو طابلوه على الحيطة كده ماشي مع الوانات الركنة. ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. ربنا يبارك لعروستنا يا رب. اتمنى لو وصلتوا معايا لحد هنا وعجبتكم رصة النيش بتاعتي بتاعت العروسة، وعجبكم شغلي في شقة عروستنا النهاردة، ما تنسوش تعملوا لي لايك وتدعموني ان انا انزل لكم شغل اكتر، وتدعوا لعروستنا دعوة حلوة من قلبكم كده ان ربنا يسعدها ويهنيها ويفرح قلبها هي وعريسها يا رب، اللهم امين. ويرزقهم فيها كده الذرية الصالحة يا رب العالمين. زي ما انتم شايفين هنا دي بقى الشاشة برضو بتاع غرفة الليفينج. والمكتبة بتاعتها حطيت لها الصب عليه كده ووزعت لها برضو بعض الانتيكات. كانت عاملة برضو رفوف كده في فوق الشاشة على طول ما شاء الله، كانت مميزة برضو جميلة. حطيت لها عليها الزرع الاخضر ده، كان زرع برضو شكله شيك ومميز جدا. ربنا يبارك يا رب. ما شاء الله صورة العريس والعروسة انا ما حاولتش والله ان انا اقرب منها، بس غصب عني وانا بصور ايدي يعني بتيجي على صورة العريس والعروسة ما شاء الله. هما الاتنين والله زي القمر، ربنا يسعدهم ويهنيهم يا رب. عروستنا بقى النهارده حاجه كيوت وصغننه كده وقمر ومؤدبه ومحترمه بجد. لو قعدت احكي عن عروستنا النهارده من هنا لبكره مش هوفيها والله حقها، واستقبالها ليا واسلوبها معايا في كل حاجه ربنا يبارك لها يا رب. ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. دي غرفه النوم بتاعتها ما شاء الله ما شاء الله، ربنا يبارك لعروستنا يا رب. قد ايه الغرفه كانت رقيقه وشيك جدا. كانت عامله في الدولاب بروفايل ليد برضو كده. حاولت ان انا اوريكم البروفايل ليد وشكل دراسه الدولاب كده بالاضاءه اللي موجوده. وقلت بعد كده هقيد لكم النور. ما شاء الله تحسوا ان المفروشات برضو يعني في الاضاءه شكلها شيك جدا وجميل. هي اصلا مامتها جايبه لها بصراحه حاجات كلها ماركات عاليه وحاجات نظيفه جدا، وخامات الحاجه بتاعتها كلها كانت مميزه وجميله. دي كانت راسه الدولاب بتاعت عروستنا الخاصه بالمفروشات.
دي الضلفة الخاصة بالمفروشات، وحطيت لها بقية المفروشات في غرفة الأطفال. هنشوف برضو مع بعض دلوقتي. أنا هقيد النور بتاع الغرفة ونشوف مع بعض. في الرف الأولاني كده حطيت لها كوفرتة للسرير الكبير ومفرش قطيفة ودفاية برضو للسرير الكبير. هنا رصت لها كل الفوط ما شاء الله، زي ما انتم شايفين الفوط بتاعتها كانت كمية برضو معقولة كويسة جدا. حطيت لها كل الفوط هنا، وبقية الفوط بقى عنها لها هناك، وسيبنا لها برضو جزء للاستخدام. هنا دي برضو الملايات بتاعتها ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله، كخامات كل حاجة خامتها حلوة ومميزة جدا. هنا بقى ما شاء الله كان عاجبني قوي القطقم المفارش بتاع السرير، المفرش ومعاه الملاية بتاعته او الدفاية بتاعته، كان عاجبني برضو اللي انا برماه في الجنب ده. حطيت لها كوفرتا اللي هي القطن ديت، وهنا حطيت لها اللبس الشتوي بتاعها، العبايات الشتوي والحاجات الشتوي، التطبيقات كلها اللي انتوا شفتوها دي. في رف تاني برضو حطيت لها فيه بقية اللبس الشتوي، لان الرف ده ما خدش معايا خالص. هنا في الجزء ده حطيت لها برضو بيجامات شتوي وحاجات شتوي بيتي. في الرف اللي فوق بقى حطيت لها الصيفي. يا جماعه ما شاء الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه انا رصيت الصيفي دوت، ونفس الرصه ديت وراه، نفس الرصه دي بالظبط وراه، يعني ما شاء الله. انا من كتر ما انا بطبق اللبس يعني مش راضي يخلص، ما شاء الله، ربنا يبارك لعروستنا يا رب. لبسها كان كتير جدا. في الضلفة التانية بقى اللي هي الأولانية ديت سيبنا رفين كبار للعريس، وعلقت للعروسة لبس الخروج كده على الشماعات، وحطينا لها برضو شنط الخروج بتاعتها تحت كده. وسيبنا بقى الرفين اللي فوق دول كده للعريس. ما شاء الله مفرش الغرفة بتاعتها بتاع السرير السوفت ما شاء الله كان رقيق وجميل جدا. اخت العروسة كانت حابة ان احنا نعمل لها وزة، وانا طبعا ما اقدرش ازعل اخت العروسة كله الا اخت العروسة. حطيت لها احلى وزة كده على السرير، وعملت لها بقى حطيت لها مفارش كده على الكومود ما شاء الله، وعلقت لها برضو البرنس على الشماعة. حطيت لها منديل كاتب الكتاب بتاعها ما شاء الله، منديل كاتب الكتاب كان مميز وجميل جدا. السجاد برضو الواناته ماشية جدا مع الوانات الغرفة. رصت لها برضو التسريحة كده بالشكل دوت. حطيت لها برضو كام بالة ميك اب كده، وحطيت لها كام ازازة برفن كده، وحطيت برضو البرفانات الخاصة بالعريس اللي هي العروسة يعني كانت جايباها البرفانات، رصيتها لها كده بالطريقة ديت، ووزعت لها برضو الشموع ديت في الجزء من التسريحة. ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله، يعني حاجتها قد ايه كانت مميزة وجميلة. كانت جايبة المنظم الميك اب ده، رصت لها برضو في الادراج بتاعته الاكسسوري، رصت لها برضو حاجات بسيطة كده من استخدامها للميك اب. وهنا ده الدرج الخاص بالتوك، حطت لها التوك كده برضو بالشكل ده. وهنا بقى حطت لها الدرج ده الحاجات الخاصة ببقية الحاجة بتاع الميك اب، كريمات مرطبة وحاجات كده. هنا بقى حطت لها الساعات برضو بتاعتها، وبقية الازاز البرفين الصغننة اللي بتحط في الشنط مثلا وهي خارجة، سبريهات كده. رصت لها بقية الحاجة في الدرج زي ما انتم شفتوها معانا. ده كده الشكل النهائي لغرفة نوم عروستنا ما شاء الله، ربنا يبارك لها ويسعدها ويهنيها يا رب. اتمنى منكم تدعوا لها دعوة حلوة من قلبكم، ربنا يرزقها فيها كده يا رب الذرية الصالحة يا رب، اللهم امين. تعالوا بقى مع بعض نشوف غرفة الاطفال بتاعت عروستنا. ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. غرفة الاطفال برضو قد ايه كانت رقيقة وبسيطة جدا. فرشت لها على السرير المفارش السوفت التركي كده، والستاير بتاعتها ما شاء الله كان الواناتها لون الكشمير ماشية مع لون الكابوتونيه اللي كان في ظهر السرير، نفس اللون بس كان ايه اغمق سنة بسيطة. الكابوتونيه اغمق، الستاير افتح شوية منها، بس كانت مدية شكل جمالي حلو جدا، ودرجتها برضو كانت مميزة وجميلة جدا. المفرش اصلا برضو كان هادي وبسيط جدا ورقيق، ربنا يبارك لها يا رب. تعالوا مع بعض بقى نشوف الدولاب بتاعها حطيت لها فيه ايه ورصيته لها ازاي. ما شاء الله الدولاب على فكرة هو كبير وكل حاجة، بس الارفف بتاعته كانت كنزة شوية، يعني ما عرفتش ان انا احط فيه الحفة الاطفال والحاجات دي. للاسف شالت بقية الحاجات الكبيرة دي لان هي ما جاتش معايا في الدولاب خالص. زي ما انتم شايفين ده كده شكل الدولاب ما شاء الله. هتقولي يا دعاء الدولاب شكله كبير، بس للاسف لا يا جماعة والله ما تتخدعوش، الدولاب شكله كبير وكل حاجة، بس الارفف بتاعته رفيعة مش عريضة. الساعة دي كانت لسه هتتعلق على الحيطة. هنا بقى حطت لها الملايات بتاعت الأطفال كلها، وحطت لها المفارش بتاع هي جايبة أطقم ملايات بالدفاية بتاعتها والكوفرتة بتاعتها برضو كده. ده كان شكل رصة الدولاب ما شاء الله اللهم بارك. حاولت على قد ما اقدر والله ان انا الم لها اكبر كم من المفروشات، بس للاسف ما جاتش معايا كلها في الدولاب بتاعها.
حطت لها كده 2 كوفرتة للاطفال و2 دفاية، وهنا برضو 2 كوفرتة و2 دفاية للسرير الاطفال ما شاء الله. وظهرت كده لشكل النونو اللي على الكوفرتة ما شاء الله. هنا حطت لها بقى الملايات، ربنا يبارك لعروستنا يا رب. وتحت برضو حطت لها ملايات وحطت لها دفايات للسرير الكبير والسرير الاطفال. هنا بقى حطت لها 2 بطانية للسرير الكبير، وحطيت دفاية برضو اللي هي السمرة دي دفاية للسرير الكبير ما شاء الله. ولا حول ولا قوة الا بالله، ربنا يبارك لعروستنا يا رب. اتمنى بجد لو رصة دولاب الاطفال ودولاب غرفة النوم عجبكم ما تنسوش تدعموني في الكومنتات وقولي رأيكم. هستنى رأيكم تقولوا لي رصة الدولاب اذا كانت عجباكم ولا لا، واستنى برضو رصة النيش. ربنا يبارك لعروستنا يا رب. انا والله ما عملتش حاجة، هي اللي حاجتها كلها جميلة جدا، بس انا حاولت ان انا ابسط الدنيا وارسلها الحاجة بشكل جمالي ما شاء الله. ربنا يبارك لها يا رب. حطيت كده في الرف اللي فوق 2 دفاية مفرش قطيفة لسرير اطفال ودفاية لسرير اطفال. وطعمت بقى كده في فوط الاطفال، احنا سيبنا الشماعة دي طبعا للعريس. هنا حطيت لحاف للسرير الكبير و2 برضو دفاية للسرير الكبير، وحطيت كوفرتيات اطفال والمفرش القطيفة برضو بتاع السرير الكبير. وطعمت كده في فوط الاطفال ما شاء الله. ولا حول ولا قوة الا بالله. ده كده كان شكل رصة دولاب عروستنا، ربنا يبارك لها يا رب. هو اللحاف اللي انا حطاه تحت ده على فكرة مش كبير او مش ضخم قوي، عشان كده هو داخل معايا في الضلفة. لكن هو الرف نفسه رفيع يعني لما تيجوا تعملوا الحاجات بالذات لو هي معمولة عمولة. هو العفش ما شاء الله جميل جدا والله، انا ماليش اي تعليق عليه والله ما شاء الله، ربنا يبارك لها. ممكن برضو يكون هو عملها عشان مساحة الأوضة، بس كل ما الرف يكون اعرض تبقى الحاجة محطوطة مظبوطة ما تعكسش في قفلة الباب او في فتحته او كده. هنا ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله مطبخ عروستنا، ربنا يبارك لها ويسعدها يا رب. المطبخ قد ايه ما شاء الله ما شاء الله كان جميل جدا، وعجبني تقفيله وعجبني بصراحة كل حاجة فيه ما شاء الله. اللي عامل لها المطبخ بجد تسلم ايده. دي الغسالة الاوتوماتيك بتاعتها كان نوعها ال جي. كان في غسالة تانية فول اوتوماتيك في غرفة الاطفال بس انا للاسف نسيت اقول لكم عليها. هنا الميكروويف كان نوعه تقريبا فريش، ما اخدتش بالي والله وانا بصور دلوقتي، والاسم جه فعلا عليه بس انا ما اخدتش بالي من الاسم. هنا البوتاجاز بتاعها كان بيلت ان وده الفرن بتاعها كان ماركته بيكو، والبوتاجاز تقريبا برضو كانت ماركته بيكو. وزعت لها كده الحاجات على الرخامة، اطقم التوزيع اطقم التوابل كل الحاجات اللي هي هتستخدمها على الرخامة وزعتها لها كده. انا حاولت على قد ما اقدر ان انا ما ازحمش الدنيا على الرخامة، بس ما شاء الله يا مامتها كانت جايبه لها حاجات كتير جدا، فبيبقى غصب عني يا جماعة لما بتبقى الحاجة كتير على الرخامة ما بيبقاش مني والله، بتبقى حاجة غصب عني. حطيت لها القلاية الهوائية، حطيت لها الصواني التقديم، حطيت لها هنا طقم مجات شاي برضو، حطيت لها طقم القطاعات. والعجان للاسف ما دخلش معايا في اي ظرفه فاضطريت ان انا احطه على الرخامه. انا عاده بحب احطه في المطبخ نفسه. هنا ما شاء الله لمت لها بقى الكوبايات الازاز والكاسات برضو الازاز بتاعتها ما شاء الله. ولا حول ولا قوه الا بالله. قد ايه حاجتها برضو كانت رقيقة وجميلة. كانت جايبة 3 برادات كده ما شاء الله، كان شكلهم مميز وجميل جدا، عجبوني جدا وحبيت ان انا احطهم في المطبخ. كان نفسي ان انا احطهم في النيش بس للأسف ما كانش فيه عندي مكان في النيش. زي ما انتم شايفين النيش بتاعها ما شاء الله كان مليان على اخره، ربنا يبارك لها يا رب. هنا بقى حطيت لها بقية البرادات بتاعتها. هنا ده طقم برادات كبير وصغير مع بعض، اللي فوق واللي تحت طقم براد ذهبي، حطيت معاه برضو كوبايات ذهبي شاي كده. وهنا ده طقم برضو برادات تاني سيلفر. هنا ما شاء الله كانت جايبة هي علب تلاجة كتير جدا، فانا وزعتها لها. الضلفة دي معايا عميقة لجوه، لمت لها كل علب التلاجة فيها كده بالشكل ده. هنا ما شاء الله كانت جايبة 2 طقم ملامين، حطت لها واحد فوق وخلت لها الاصفر تحت لان هي كانت حابة ان هي تستخدم دوت في الاول، فخلت لها استخدامها كده قريب من ايديها. ما شاء الله الاصفر ده برضو كان مميز وجميل جدا. من الحاجات برضو جدا اللي عجبتني عندها كان طقم الميلامين دوت، كان برضو عاجبني لونه مميز وحلو جدا. هنا حطيت لها بقى بقية الكوبايات خالص، بقية الكوبايات كل الكوبايات اللي باقية عندها هنا بالشكل ده. حطيت لها برضو طقم جيلي والسكرية، وهنا برضو كذلك حطيت لها تحت برضو طقم شوبات وطقم جيلي والسكرية برضو. هنا حطيت لها الأجهزة الكهربائية كلها بتاعتها، الكبة الهاند بلندر التوستر الخلاط، كل الأجهزة الكهربائية كلها رصيتها لها كده في الضلفة دي بحيث ان هي تبقى قريبة من الرخامة وتبقى سهل استخدامها ليها ما تبقاش عالية عليها. انا خليت الحاجات اللي هي تستخدمها اكتر قريب من ايديها في الرف الاولاني. هنا حطيت لها طقم الشاي القهوة العربي دوت
طقم القهوة العربي ده ما شاء الله بالصينية بتاعته ما شاء الله، كان شكله جميل ومميز جدا. هنا فوق حطيت لها المفرمة والميزانة، وحطيت لها هنا الترامس، وحطيت لها حافظ الطعام برضو. والله يا جماعة انا حاولت على قد ما اقدر ان انا الم لها الحاجة. اي نعم المطبخ بتاعها ما شاء الله كبير وحلو كل حاجة، بس للاسف هي حاجة عروستنا كتير جدا، فانا غصب عني والله حاولت ان انا الم لها كل حاجة. هنا حطيت لها صواني الكيكة والكب كيك كلها، والقوارب برضو بتاعتها ما شاء الله. ربنا يبارك لعروستنا يا رب. زي ما انتم شايفين كل حاجتها قد ايه كانت مميزة وشيك جدا. هنا بقى في المطبقية حطيت لها هنا شوبات للعصير وشوبات للمية، وحطيت طقم شاي والسكرية بتاعته. هنا حطيت الطقم العشاء البورسلين، حطيت رصيت لها الاطباق كده في المطبقية، وبقيت الطقم الشاي حطيته لها في الرف اللي فوق ده. ما شاء الله الطقم البورسلين بتاعها برضو كان الواناته رقيقة وجميلة جدا. هنا بقى في الادراج وزعت لها كل الرفايع بتاعتها ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. هنا برضو بقيت الرفايع كلها رصيتها لها كده بالشكل ده. هي كانت جايبه منظمات، على فكره المنظمات يا جماعه بتلم الدنيا كتير وبتخلي الدرج منظم وحلو جدا زي ما انتم شايفين. هنا برضو بقيت الرفايع بتاعتها. تحت بقى هنا على طول حطيت لها الشوايه، حطيت لها برضو قلايات للاستخدام. حطيت لها الشوايه ومعاها الاسياخ برضو بتاعتها، وحطيت يعني القلايات تبقى برضو قريبه من ايديها. هنا ما شاء الله حطيت لها الطقم السيراميكا ده، وحطيت حله الضغط. هنا بقى حطيت لها طقم الاستانلس كامل وحلة البخار، وحطيت لها برضو الطقم الكنك الاستانلس. هنا الضلفة ديت كانت عبارة عن ترول زيت كده للزيت والسكاكين والقطاعات والحاجات ديت. هنا في الضرفة دي بقى خصصت لها الرف الاولاني دوت للحاجات الخزين البقوليات والحاجات دي. هنا تحت في الرف الاخير حطيت لها كل ما يخص البلاستيكات، كل البلاستيكات كده زي ما انتم شايفين معايا. هي الضرفة برضو عميقة لجوه وفي حاجات جوه، بس انا للاسف مش عارفة ان انا اجيبها في التصوير. دي ضلفة كده خاصة بالصواني، كذا عروسة بقت بتعملها بفكرة الضلفة الخاصة بالصواني دي. فكرة حلوة جدا يا جماعة، وكل ما تبقى عميقة بتكون افضل. هنا حطيت لها طقمين حلل كده، حطيت الطقم الاسمر ده فوق، حطيت الطقم الكشمير ده. الكشمير ده جرانيت ما شاء الله، حطيته بالكنك باللبانة بتاعته كده كامل متكامل. ده كده الشكل النهائي كده المطبخ عروستنا. دي رصة كده المطبخ، اتمنى ان رصة المطبخ بجد تكون عجبتكم. انا حاولت على قد ما اقدر ان انا الم لها كل حاجتها في المطبخ، وفي نفس الوقت يكون سهل استخدامها في كل حاجة. ربنا يبارك لها ويسعدها ويهنيها يا رب. ده كده الشكل النهائي برضو رصة الرخامة بتاعتها ما شاء الله. ربنا يسعد عروستنا ويهنيها يا رب. اتمنى منكم بالله عليكم ما تنسوش تدعوا لها دعوة حلوة من قلبكم. كمان ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس للكل عشان يوصل لكم كل جديد في شغلي بإذن الله. وانتظروني في فيديو جديد مع شقة عروسة، والسلام عليكم ورحمة الله.